سلام طعني حاولنا خبركم تخاتلتنا أنا ساعات زبلنا يوم حابريتات حجنا لكم مسينا لنا فلما قن كان رسلاتهم سوقمت معراب تقراي سعيبو بالسقنا نحو حدر الدركام زغرب تحابيرهم أبي أحمد أب تقراي زلو خونتات كما يمكو صار كام زكال أب حدا مشتراو على خمز مخرز قل زينا تقاليحهم أب والكايت أوبريشن يكار كام زلن وانا مرحي معراب كام زتقاتل انت حابيرهم أب حدا نايقو جام كتما لعلو تامر رحات وقاطفانو خمسة تحزو زقل حابريتا تقاليحهم زولون كالوتنا لونا حج دما نابزر زرم سقمت معراب تقراي سعيبو بالسقنا نحو حدر الدركام زغرب تحابيرهم بالسقنا ورومو قابل علي ارترا وتهدراو سقمت نموسان مدلاونا قبر خمسان حيفلات وان علامة اتي ابي احمد قابل علي ارترا زكايدو زلو ورار دما عسبنا بيتيبيان ملاس كام زخونا وتهدراو ليكاونتي انداقلسو صاني هميوم اتوم وتهدراو ليكاونتي وسيخوم كام زقلسو بالسقنا ورومو عسب انت تقصاصيرون نهقدف كاب سلطانو خمزة حابيرهم مهنياتو دما هقدف كإلا انت زي كيلو عاسب ملي سخوك وعصر ايلو سلازة امن يخبلو اتوم ليكاونت قاليزهم ازا خمديلو نهالو اتحجز كاد زلو طورنت كالاي كوناتي تي ارترا انت يكونس امونغو بلسقنا اورومون ارتران مخانو مهورات قاليزهم اتوم مهورات وسيخوم كامز قالسو اتقابل علي ارترا زي اقود زلو خينات نتقراي يخون امحرا كام زي ملكات حابيرهم بمسارات حساب توم مهورات زخينات دليت بلسقنا اورومو نمملا انبر دليت ኢትዮጵያን نمملا خام زي كونو انقاليزهم بفلاي دما هزبتا تقراينا امحران ازي ببلسقنا اورومو ودب ኤርትራን ምቁጻር ዝግበር ዘሎ ወራር ከም ዘይ ምልከቶም እንዳተገለጸ ይርከብ ስለዚህ ደማ በህዝብ አምሐራ ልዑል ተኸታል ዘለዎም ወነንት ሚዲያን በህዝብ ትግራይ ልዑል ተኸታል ዘለዎም ወነንት ሚዲያን እቲ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዝካየድ ዘሎ ወራር በልጽግና ኦሮሞ ዘካይዶ ዘሎ ወራር እንበርኒ ኢትዮጵያ ከም ዘይ ወከለ እንዳገለጹ ይርከቦም መራህ ትግራይ ወን ተኾነ ነቲ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ንኽካየድ ከእጎድ ዝጸንሐ ወተሃደራው ስጉምተም ተሓበርትን ኾኑ በአብይ አሕመድ ንዝቀረበሎም ሕቶ ኣይኸውንን ዝብል ሓጺር መልስ ከም ዝሃቡ ተፈሊጦም بمسارات كافل فلاتنا زترخب حبريتا أبي أحمد معرفو نفر تقراي بلسقنا ورومو قابل علي ارتران زكايدو خنا دلوات نخونا خمز حاتت تفليتهم أبي أحمد درونات نفر توقعات معرفو نفر تمقلم معرفو نفر تأقسم معرفو نفر تشيرن تطعيمون ارترا خدبدب كامز دالي كامز قالس حابيرهم يخونن بر مراح تقراي ازي فتصم يخون زبل ملس خمز هابو تفليتهم بلسقنا اورومو قابل علي ارتران زقبر طورنت نفرتن دروناتن ኢትዮጵያ ካብ ትግራይና ተልዓላ እንተ ደብዲበን ትግራይ ዓውዶ ግእኽት ካውንን ሞዝ ቀራይአት ካላት ከዓንዋ ዝተፍሐሰ ሴራ ከም ዝኾነ ምሁራት ገሊጾም ብልጽግና ኦሮሞ እዚ ዝፍሐሰ ክልቲአን ስልጣነይ ስጋትየን ዝበለን ማለት እውን ትግራይን ኤርትራን ክልቲአን በትኺናት ክጠፍአን ምግባር ዝዓለመ ከም ዝኾነ እቶም ምሁራት ገሊጾም ይኹን እምበር መራሒ ትግራይ ሰላማዊ ህዝብ ዝጥቀመሉ መዕርፈ ነፈርቲን ወተሃደራዊ ግልጋሎት ክውዕል ኣይንፈቅድን ኢሎም ሓጺር መልስ ከም ዝሃቡ ዝረኸብናዮ ሓበሬታ ረደም በዚ ዝተጨነቐ ብልጽግና ኦሮሞን ሕወሓት ንደራደር ዝብል ሓድሽ ሕቶ እኳ እንተቕረበም መራሕቲ ሕወሓት ግን ክፍኣት ብልጽግና ኦሮሞ ስለዚ ተረድኦም ሕወሓት ንብልጽግና ክትሕግዝ ያልካ ምሕሳብ የዋህነት ከም ዝኾነ ተሓቢሮም ስለዚ ድማ ብልጽግና ኦሮሞ ደጋፊ ስእን ስለ ዘሎ ምስ ሻዕብያ ገጢሙ ከም ዘየሸንፍ ተፈሊጦም أبي أحمد أب تقرأي زل خونتات كمي مقصار كم زكال أب حدا ميشترا وعلى خمز مخرج زقل زينا وسيوم መንግስት ብልጽግና ዳግም ኣብ ልዕሊ ትግራይ ኩናት ንምእዋጅ ብዕጹ ከም ዝመኸረ ዝተፈላልየ ሓበሬታታት እንዳቃልሑ ይርከቦም እቲ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ዳግም ኩናት ንምእዋጅ ብዝብል ዝተኻየደ ዕጹ ኣኺባ ዶክተር ወርቅነህ ገበየሁ ዝተሳተፈሉ ምዃኑ ድማ ካብ ተኣመንቲ ፍልፍላት ረኺቦ የላ ዩኤምዲ ሚድያ ጸብጺባላ ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ አሕመድ ኣብ ዝሓለፈ ሒደት ኣዋርሕ ኣብ ትግራይ ዘሎ ኩነታት ከመይ ምቁጻር ከም ዝካል ኣብ ዝብል ዘትዩ ምንባሩ እታ ሚድያ ሓቢራ ምንባራ ይፍለጥ እዮም ሎሚ ድማ ናይ ትግራይ ሓይሊ ከመይ ምቁጻር ኣብ ዝብል ጉዳይ ኩናት ምእዋጅ እውን ሓዊሱ እናመኸረ ከም ዝቐነየ UMD ميديا كاونات في الفلاتة يرخي ويلات زرقحة حابريتا يملاغت
اتمشتراو زتا بيت منغست خامس تخايده فلفلات حابريتا اتا ميدا زفلط انتخونم ابزعصو اخيوا دما بارات مريحنت اوهديدن امرارحا بلصغنان حاويسو بعلا بادولا غمدا غيرما برو صوفي احمدن ورقنا غبيو نمبر مريحنت اونغ لينچو باتي برهان جولان زتساتفو تخون ابراهام بلاين ريدوان حسينن ابز مشترا اخيبا خام زيتساتفو يو ام دي ميدا كاب منات فلفلات رخيبو يزبرت حابريتا أقالي حلام تب مريحنة أبي حمد الزتخايد ميستراو زتا تقرأي بتحيزاتو زلان من قد تقصيلان انت زيت داخمان سلست حادقاتات كمصنع يوم كبلو نسيروم كام زلو دما اتاميديا وسيخا قالي سلام بوغن بلسقنا زي تقمتو سيقاتات دما اتحادة تقرأي نفانون اونغن كتحقزوم تخليها بمبال اتخالاي دما مسفانون ايرتران بحابار كوينوم ابلع الفيدرال بدهوتات كحيو يخلي يوم زبلهم اتسالساينا يموداتان جونوسايد تግራይ بعالم لخ خيرن كمرمرن تصعنو كتغبريا كابو فيدرال تحتات تخوني زبلو سغاتات بمقمات حزون تግራይ كتدخم كسرحو مخانم امردا بزيحوم علوم اتزتون زتفرالي سغمتات اب گمزتو نيرو زبلت اتافل في الحبريتام قدمو مولو خوينات اب لعل تግራይ مواج اب لعل تግራይ زتفرالي مسلمتات بمقراب تግራይ صار سلام مخانا مسباخن غراب تخللات انكوياتات مكيادن وتحدراون بوليتيكاو مراحت تግራይ بتناصل ممرازن قنصلاتات بمكياد زبلو يوم اب تግራይ لكع خمتي اب كالي كلل زغبرو غبار حداغن خون بقتا ببلصغنا بارت ختمرحن اب تحت وررت زركاو مريت تግራይ كم دس زبلو قرارسوم زبل زركبو مخان فليطام ناي زمرغاغص دما اب سومنزي بعفارن كالوت بوتاتات تግራይን تنكوساتات تجميرو لهم بتوساهون مقاله ملعلي زغبر اصوارات ناب اونغن فانون كنقساسات حزبلو تدغاغمت زيناتات اندات محلالف مهلاوم اندات حبر يركب ازي دما مول كتتل كان زلو زوصون منغست تግራይ زتفرالي صاوعيتات يقربوا لهم والقايت اوبريشن يكايد كان زلن وانا مراحي معراب كان مزدقتل انت حابيروم معراب تግራይ وانا فلفل هافت صنفኛ حيلتات امحرام مشارخته من كابت تخون عامتات كان مزدقصره فلفلات يحبروم اتم فلفلات وسخوم كان زغلصو جنرال اثيوبيا معراب تግራይ عبيتنا يسليط مريت كان زلو منه كابتي بنصا زتعادل مريت دما بعامل بمليونات كان زرخبول انت فليطوم بمسرت حبريتا اتم فلفلات معراب تግራይ نصنفኛ حيلتات امحرا طرح انت يكونس نمرحت اثيوبياون وانا فلفل هافتم كوينا تقصر كام زلا نمفلات تخايلوم سلازي دما ابي احمدن بلصغنا اورومن معراب تግራይ نتግራይ احليفوم كهبوا زي دليلو مخنيات تግራይ مدخام كاب زبل تلموم بتوساخي معراب تግራይ عابي ني هافتم منጭ ስለዝኾነት ውን ይخبሉ مهورات حابيروم معراب تግራይ بابي احمد زدغفو مخانم زنገረሎም ጽንፈኛ حيلتات امحرا مراحت بلصغናን تسمعሚዖም عامتات هافتاخ ورون تصنحكم ابز قربا اوان ግን አሞንጎ ብልጽግናን ጽንፈኛ حيلتات امحران زي مردا خمس تفطر تفليطوم نسعب دما مراحت ብልጽግና ሰሊጥ ምዕራብ ትግራይ ጽዒኖም እንተ ጓዓዞም كابتن عسرت حمشت سليس صعنا مخاين اتان شدشتا بز تخافتلن هاندبتاو نايدي بيامت قعتي كاب تقم وصاي كام سخونان لا تصب يركب تز ترخب حبريتا وسيخو اتان شدشتا مخاين مسعنتن مولو بمولو كاب تقم وصاي خام سخونان ليلا 10 مليون كسارا خام زغاطمو من زرخبنا يو حبريتا يردم نسي بدما ليابوسيا بحاده سريقوم سرقو خكافولي باسو خام زبال بلصغنان صنفኛ حيلتا امحران حابيروم ابلع الحزب تግራይ جونوسايد دحر مفصامم ابورر حفت تግራይ ناب كبيد گونص خمزاتو تفليطوم حجز درخه سبر زينا خمز حبرو اول قايت اوبريشن يكار كمزلن وانا مرح معراب كامز تقاتل انت حابيروم كفلفلات نازي ترخه حبريتا خمز حبرو اتي اول قايت زواغا زلو حيلي بسودان صنح كفال سراوي تግራይ كامز خونه تغليصوم ات اوبريشن زكايد زلون سفحت گزاتات والقايتنا تقاصره خمز ركب نگرالو زلون حيلي مننتو مرغاص كوانت زي تخالم مغلغلت صنفኛ حيلتات امحرا زخونا ميديات امحرا ግን ሰራዊት ትግራይ ወልቃይት ይቋጸራ ከም ዘሎ እንዳጸብጸባ ከም ዝርከባ ተፈሊጦም
ኣብ ሓደ ናይ ጎጃም ከተማ ላዕለዎት ኣመራርሓ ጥቃት ፋኖ ከም ዝተተሓዙ ዝገልጽ ሓበሬታ ተቃሊሖም ኣብ ክልል ኣምሓራ ሎሚ እውን ሓያል ውግእ ከም ዝቐጸለ ኣብ ዝንገረሉ ዘሎ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ብርክት ዝበሉ ኣመራርሓ ጥቃት ፋኖ ኢዶም ከም ዝሃቡ ተሓቢሩሎም ከም ዝፍለጥ ኣብ ዝሓለፈ ዜናና ዋና ዝበሃሉ ኣመራርሓ ፋኖ ተታሒዞም ብሄሊኮፕተር ናብ ኣዲስ ኣበባ ከም ዝተወሰዱን ካልኦት ብርክት ዝበሉ እግረኛ ሰራዊትን ፋኖን ድማ ብናይ ድሮን ደብዳብ ከም ዝተቐተሉ ምግላጽ ናይ ዝከር ሎሚ ዝወፀ ዜና ከም ዝሕብሮ ከዓ ብፍላይ ናይ ጎጃም ፋኖ ዝበሃሉ ዕጡቃት ብርክት ዝበሉ ኣመራርሖም ኢዶም ንመከላከያ እንዳሃቡ ምህላዎም ይሕበር ኣሎም በዚ መሰረት እውን ሎሚ ኣብ መርዓዊ ዝበሃል ከተማ ተሓቢኦም ዝነበሩ ተለለይቲ ናይ ፋኖ ሓለፍቲ ከም ዝተተሓዙ ተገሊጹሎም እዞም ካብ መከላከያ ሰራዊት ኢትዮጵያ ብምኽሓድ ፋኖ ዝኾኑ ኣዘዝትን ካልኦት ነባራት ናይ ፋኖ ሓለፍትን ካብ ከተማ መርዓዊ ተሓቢኦም ኣብ ዝነበሩሉ ቦታ ተለኢሞም ከም ዝተወሰዱ እንዳተሓበረ ይርከብ በዚ መሰረት እውን በመከላከያ ሰራዊት ተማሪኾም ብዝለዓለ ዕጀባ ናብ ባህር ዳር ኤርፖርት ዝተወሰዱ እዞም ኣመራርሓ ፋኖም ካብ ባህር ዳር ድማ ብወታደራዊ ሄሊኮፕተር ተጻዒኖም ናብ ኣዲስ ኣበባ ከም ዝተለኣኹ ዝረኸብናዮ ሓበሬታ የረድም ሹም ዝርዝር እዞም ዝተተሓዙ ናይ ፋኖ ኣመራርሓ እውን ብመንግስቲ ዕላዊ ከም ዝግበሩ ተገሊጹሎም ከም ዝፍለጥ ክሳብ ናይ ጀነራል ማዕርግ ዘለዎ መራሕቲ መከላከያ ሰራዊት ኢትዮጵያ ክሒዶም ናብ ፋኖ ከም ዝተጸንበሩ ይዝከር እዩ እዞም ሎሚ ተታሒዞም ዝበሃሉ ዘሎ ኣመራርሓታት ከዓ ካብቶም ዝኽሓዱ ኣባላት መከላከያ ሰራዊት ኢትዮጵያ እውን ከም ዝርከብዎም እንዳተገለጸ ይርከብ ብኻልእ ዜና ድማ ዘመነ ካሴ ዘለዎ ቦታ ኣብ ሙሉእ ከበባ መከላከያ ሰራዊት ከም ዝኣተወ ዝገልጽ ሓበሬታ ተዘርጊሖም ፍኖተ ሰላም ኣብ ዝበሃል ከባቢ ከም ዘሎ ዝተነገረሉ ዘመነ ካሴም ሙሉእ ብሙሉእ ተኸቢቡ ኢዱ ንሰራዊት ኢትዮጵያ ክህብ ከም ዝተሓተተ ተሓቢሩሎም ደገፍቲ መንግስቲ ዝኾና ሚድያታት ድማ ናይ ዘመነ ካሴ ምትሓዝ ብሰበር ዜና ተጸበይና እንዳበላ ይርከባ ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ነሰዓት ዘበልናዮም ሓበሬታታት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም ንምክትታልኩም ካብ ልቢ ነመስግን